دكتورة أسماء سويح، مختصة في أمراض العظام والمفاصل والعمود الفقري والأوجاع على الأوجاع. فوالا سيبنا الباقي كالاسم طويل هذاك الكل شدينا في الاخر. في الوجيعة أهم ديما حاجة. كيكره هو ديما نسيبوا اللي بيه الفايدة نشدوا احنا في الحكاية هو الأخرانية. أول حاجة يجيك عليها المريض خاطر الوجيعة. احنا شنو نشوفوا الوجيعة. علاش احنا قلنا اليوم خلينا نحكيو على الوجيعة؟ على خاطر من قبل العباد ولات تخاف من الوجيعة، وتخاف خاصة من الدويات نتاع الوجيعة أكثر من الوجيعة في حد ذاتها. معناها يولي يحمل الوجيعة ويقول لك مش لازم نمشي للطبيب. سورتو توا وهذا حكينا فيه في المره اللي فاتت كي جيت بحذايا. توا مع الكوفيد ديجا، وحتى قبل راه خاطر الدواء نتاع الوجيعه يقلق في المعده، الدواء نتاع الوجيعه ينجم تدخل في حاجات اخرين، دونك يقول لك خليني بالوجيعه نتاعي وكها. دونك فما دو ميساج تري امبورطون لازمنا نحكيو فيهم في الوجيعه. اولا الوجيعه اللي هي استعجاليه، اللي يلزمها تخليك تمشي في ساعه للطبيب وما تستناش. لو دوزيام ميساج اللي باش نحكيو فيه اليوم هو الدواء نتاع الوجيعه اللي هو ما يضرش حاجات اخرين. معناها عندنا حاجات نجموا نعملوهم نحيو بهم الوجيعه وما نقلقوش بهم المعده وما نقلقوش بهم المريض اذا كان عنده حاجات اخرى معناها دوتر باثولوجي. دكتوره باش نسالك انا، فما فرق بين وجيع ارثروز وجيع روماتيزم وجيع مفاصل وجيع ارني ديسكال اللي هي عرق الاسي؟ فما فرق ما بيناتهم؟ فما فرق كبير بالطبيعه، فما فرق. هو بيان سور معناها الطبيب هو من بعد يشخص معناها، اما المريض ديجا من نوع الوجيعه نتاعو ينجم يفهم. فما فرق كبير ما بين وجيعه الروماتيزم وما بين وجيعه الارثروز، وكيما فما فرق ما بين وجيعه الارثروز وعرق الاسي. الفرق ما بين وجيعه الارثروز وعرق الاسي هما النوع نتاع الوجيعه. في عرق لاسي الوجيعه ما تجيش وجيعه وكها وتسطير، فما حريق، فما تنميل، فما ضربه كره، انواع اخرين نتاع وجيعه يدخلوا بلاصه ما تحسش بها، بلاصه راقده، بلاصه تنمل. دونك هذايا مثلا في توسكي نيفرالجي، مش كان عرق لاسي كها، يعني الوجيعه اللي من الرقبه تهبط على اليد، الوجيعه اللي من الظهر تهبط على الساق. فما حاجه دكتوره ديما دايوغ تسال، يقول لك علاش وقت اللي نتنرفز تشدني وجيعه في رقبتي وساعات تهبط لي على كتفي ولا على يدي. يندرى سي نيرفو، معناها حاجه نتاع غش نتاع عصب ولا حاجه نتاع مفاصل؟ هل هي علامه على مرض مفاصل او علامه على مرض نتاع نفسي؟ هي اوسي سامبل، معناها حاجه سامبل على الاخر. احنا نحسوا اون فيت بالسونتر فرينيك، باهي، ولو سونتر فرينيك هذا قريب برشا من الرقبه ومن العضلات نتاع الرقبه. دونك هذاك علاش اول حاجه تتمس وقت اللي احنا نتنرفزوا هي العضلات نتاع الرقبه، سهل برشا. دونك هذاك علاش نرجعوا دونك توك للوجيعه. انا قصيت عليك في هذيا خاطر ديما تتسال، ديما يقول لك مع نرفيزه نحس في رقبتي، نحس فيها هبط على كتافي. دونك حبيت الحقيقه نسال عليه. سينو نرجعوا لبقيه الوجيعه. قلت الفرق ما بين الوجيعه نتاع الارثروز ونتاع الروماتيزم. كيفاش نفرقهم؟ الارثروز جينيرالمون تبدا وجيعه. في الروماتيزم عندنا دي سيني اسوسيي، معناها الحموريه، النفاخ، المفصل يبدا منفوخ برشا. معناها في الارثروز وجيعه برك، وجيعه كهو جينيرالمون يا با دي سيني انفلاماتوار، كاش في بوسي معناها المريض موجوع وزاد تعب روحه، دونك يولي فما دي سيني انفلاماتوار. في الروماتيزم لي سيني انفلاماتوار موجودين دومبلي، معناها الحموريه، النفاخ موجودين. الوجيعه نتاع الروماتيزم هي وجيعه بلوتو نسميوها انفلاماتوار، معناها تقيم المريض في الشطر الثاني نتاع الليل والصباح يصبح عاكش. باغ كونطخ الوجيعه نتاع الارثروز سي اون دولور ميكانيك. اش معناها ميكانيك؟ معناها وجيعه في الحركه، وقت اللي يتحرك المريض تبدا عنده وجيعه، وجينيرالمون وقت اللي يرتاح ما تبداش عنده وجيعه. باهي في الوجايع تخير اكثر انه نكمدوا بالماء السخون، تخير احسن انه نكمدوا بالثلج بالطبيعه الثلج خير. فما دو ولا تخوا انديكاسيون هما بلوتو مسكولير اللي نحطوا عليهم الماء السخون، مثلا كلي سبورتيف اللي يعملوا ان كلاكمون والكل هذوك تنجم تحط عليهم ماء سخون. سينون بالنسبه للوجيعه نتاع المفاصل يلفو ميو نحطوا الثلج راهو سي ان بويسون انتي انفلاماتوار، معناها كي تحطوا على بلاصه عنده ان ايفي انتي انفلاماتوار بالحق بالطياره على الاخر باش تتفش البلاصه بالوقت. مهما كانت الوجيعه كي ندهن بالحاجات اللي موجوده في الفارماسي، فما معناها دي زويل، فما دي كريم، فما دي جيل، فما كي ندهن يقعد به، والا فما وجيع معينه ماذا بيك ما تدهنش. قلت ندهن مش نمسد. نمسد فوالا هذيك هي اول حاجه. الساعه التمسيد والنزلان لا باهي، خاطر هو ساعات في وجيعه الظهر يقول لك عايش ولدي يطلع لي فوق ظهري. امشي ويش على هو ديجا معناها في لي زارتيكولاسيون بروفوند، مثلا الانش ولا الظهر ولا حاجه بروفوند للداخل، بمرضى مش باش تعمل لك حتى شيء، مش كيما ارتيكولاسيون بيريفيريك مثلا بوانيي ولا حاجه ولا كود. الارتيكولاسيون الي بيريفيريك، فهمت؟ دونك باش تحط البوماضه باش توصل.
في لي زارتيكولاسيون بلو بروفوند مش توصل حتى شيء البوماده هذه حاجه. وثاني حاجه النزلين والتمسيد ليت، انت ساعات ينزل عليك كيني ويحط صبعه في بلاصه غلطه تتحير عليك الوجيعه، هو يعرف هو او قاري، فهمت؟ دونك ليه معناها مسد ميسالش. قلت مسد، سامحني. ادهن حط شويه في لي زارتيكولاسيون بيريفيريك، معناها في البوني ولا في اليد. انا نقول لهم للمرضى حتى ساعات خذ كالسي تقديمه، قصها شيرة الصوابع وحطها في البلاصه هذيك، خليها 10 مينوت حتى لين تسخن البلاصه هذيك وبعد نحيها. انت كي تسخن البلاصه هذيك عملت لي فيه تاع التمسيد، كي باش تسخن هي وحدها تو تشرب هذه اما با بلوس كو 10 مينوت. حتى بابي سيلوفان نتاع الكوجينه اللي نلفوا به الماكله، لفها لارتيكولاسيون هذيك، حط البوماده نتاعك اون باني هكا طرطوفه، حطها لفها بالبابي سيلوفان با بلوس كو 10 مينوت. ما خاطر بعد نخاف من الالتهابات. تعمل تنجم حتى تعمل اليرجي على البوماده كي تخليها اكثر من درجين. اوكي. في الليرني ديسكال قلت لي انت في الحاجات الصعيبه معناها وجاي على الظهر ولا حاجه، حتى البوماضه ما عندها حتى فايده. شنو اللي عنده فايده من وقتها انا باش نحي الوجع؟ خلينا نبداو بشويه نحكيو على الدويات نتاع الوجع. اول حاجه اللي يعرفوها الناس الكل هي لي زونتي انفلاماتوار، والكل اللي احنا قلنا ماذا بينا نحيوهم يا سيدي، مانيش باش نعطيوهم اليوم وما نحكيو عليهم في الوجع نتاع عرق لاسي اللي هي قلنا كيما قلنا قبيله دولور نوروباتيك، معناها حريق، تنميل، ضربه كوران، دقان والكل. فما ادويه اخرين راهو نجموا نعطيوهم اللي هما بوغ لا دولور نوروباتيك. خاطر معناها احنا عندنا عرق تمس اللي هو عصب فيت مش عرق، اللي هو لو نير سياتيك، وهو باش نطمنوهم دكتوره في كل وجيعه راهو عندنا حلول، عندنا دويات وعندنا حلول وعندنا حرابش نشربوهم. هذوما الحرابش اللي هما ينحيوا الوجيعه نتاع العرق في حد ذاته. كي نحبوا احنا يا سيدي ما نحكيوش على حرابش، باش نحكيو على حاجات اخرين. نبداو بالوجيعه نتاع المفصل. في كل مفصل عنده وجيعه نجموا نزرقوا كو سوا بي ار بي والا كورتيكويد والا اسيد هيالورونيك، وهكا نبعدوا على الدويات. اول حاجه البي ار بي نزرقوه وقت اللي تبدا فما التهابات في العلب، جينيرالمون نزرقوه بالايكوغرافي تبدا فما التهابات في العلب، ونجموا نزرقوه في وسط المفاصل في لي زارتروز اللي هما ديبيوتونت مازالوا كيبداو. بالنسبه للكورتيكويد في كل مفصل فيه وجيعه والا فيه التهاب نجموا نزرقوا كورتيكويد. ولهنا برشا عباد تخاف من الزرارق نتاع الكورتيكويد على خاطر لي زيفي سكوندير نتاعهم. نحب نقول انا لي زيفي سكوندير نتاع الكورتيكويد راهم يبداو من 7.5 ملغ في النهار لمده تفوت 3 اشهر، الوغ احنا باش نزرقوا 2 ملغ وكا هو ما عادش باش نزرقوا. هذه حاجه. وثاني حاجه تري امبورطونت اللي انت باش تزرق في وسط المفصل، دونك ما فماش برشا باساج سيستيميك، واللي الزريقه هذيك تنجم تكون وحدها دواء، معناها في اون تونزينيت سامبل الزريقه هذيك تنجم تكون وحدها دواء وما تستحق حتى شيء بعدها، ماهيش جوست دواء نتاع وجيعه، دواء نتاع المرض في حد ذاته. تفهمنا؟ دونك هذوما. وبعد عندنا لاسيد هيالورونيك بيان سور اللي هو نجم نزرقوه كيف في لي تونزينيت دو ليبول والا في لي زارتروز، معناها في البرد نتاع الركيب، يعطي دو تري بون ريزولتا. نجم نزرقوه في ستاد 2 في ستاد 3 حتى في لي ستاد 4 نجم نزرقوا لاسيد هيالورونيك ونجم يعطينا دي ريزولتا باهي. الحاجه باهيه في لاسيد هيالورونيك اللي هو ينجي با كو على الوجيعه كهو، معناها ما ينحيش الوجيعه كهو الا يجي على الموبيليتي، معناها حتى الحركيه نتاع المفصل تتحسن كيما الميزو معناها. واحنا نستحقوا حركيه. خاطر انت شيك مريض مثلا عنده وجع في ظهره ولا في ركبته تقول له راه لازمك تضعاف، مي انت باش تطلب منه باش يضعف وباش يمشي يلزمك انت ديجا تنحي له الوجيعه باش هو ينجم يمشي، تحسن له في الحركيه نتاعو. فهمتني؟ دونك يلزم نحسنوا في الحركيه باش نجم نكملوا. نجاعة الطرق اللي تحكي عليها هذيا لا ميزوثيرابي زاده باش نحكيو ميزوثيرابي عليها، اكوبانكتور، فونتوز، كيف هما طرق نتاع تنحيه الوجيعه. فما اللي فيهم اللي ينحيوا الوجيعه ويلزمك تعطي دوايات اخرين، وفما اللي فيهم نجم يكونوا سوفيزون، معناها ميزوثيرابي في حد ذاتها تنجم تكون سوفيزون. علاش؟ على خاطر انت المريض في الزريرق اللي باش تحطهم له ديجا باش تحط حاجات اللي هما دويات اللي هما يداويو الوجيعه ويداويو المرض. بالضبط. لهنا الى اي مدى النجاعه نتاعهم الحاجات اللي تحكي عليهم انت هذوما معناها ينجموا ينحيوا الوجيعه بنسبه 100%، 90%، 80%، ثم هل المره تكفي والا يلزمني نمشي؟ برشا مرات بالطبيعه يلزم برشا مرات. هنا حتى برشا قد ايه معناها؟ في الميزوثيرابي مثلا عندك 3 سيونس لازمين هذوكم الاولانيين لازم، ما يتساويوش برشا. وبعد اوكا باغ كا انت والمريض في لاكوبانكتور يعملوا 10 10 حصص الاولانيين. فهمتني؟ سا ديبون دو لا باثولوجي اي سا ديبون دو باسيون. بالحق ما تنجمش تحكم راه مش كيما مريض يشكي على وجيعه في ظهره، مش كيما مريض عنده 10 سنين و20 سنه وهو ظهره يوجع وجاك وقتها معناها ولا عنده برشا ارتروز ولا عنده عرقسي والكل، راهو مش كيف مريض معناها شنو عنده في التصويره.
فهمت معناها سا ديبون من المرض وسا ديبون حتى من المريض، من ليجين دو في نتاعو، من حركاته، من الوزن نتاعو. دونك هذا هو اللي باش يعطيك الريزولتا انت من بعد، وحسب الحصص الاولانيين انت تحكم من بعد اسكو من بعد باش تخلي اون سيونس طولي 15 جور نحكي في الميزوثيرابي، ولا اون سيونس طولي موا، انت والتحسن نتاع المريض، وانت معناها الباثولوجي الاولانيه اللي دخلك بها شنيا. واضح. هذايا بيان سور يقعد ديما دواء تكميلي، معناها معناها انت توكا ساعات ميزوثيرابي وحدها تكون كافيه. راهو في كيلكو باثولوجي راهو لا ميزوثيرابي كيما قلت لك لومبالجي سامبل، معناها انسان عنده جاعه في ظهره، انسان عنده تونتينيت اول مره يعمل تونتينيت، ماهيش تونتينوباتي قديمه وعندها 10 سنين، معناها ينجم ميزوثيرابي تكون كافيه. على قد ما يجيك بكري على قد ما خير بالطبيعه. معناها على حد يرد باله على وجيعته وما يستهنش بها، ما يقولش ليه. راهو مش كيما تشوف تونتينيت ايغو، معناها مريض البارح ولا وقت البارح يده وجعته جاك تونتينيت ايغو اقل من 3 شهور ديزان، كيما جاك بكرونيك تفوت 6 شهور تولي تونتينيت كرونيك، سي العلبه ولا فيها هي في حد ذاتها معناها مشكله، بدلت المنظر نتاعها تبدل. راهو مش كيف مش كيما انسان واول ما وجعوا ظهره مشى، كيما انسان خليه معناها درا قداش وجاك بعرقسي زاد كيف ماهوش كيف. في عرقلسي قداش تقريبا يقعد المريض باش يبدا يتحسن؟ معناها قداش من سيونس؟ ونعرف اللي انا كي تقول لي انت اكوبانكتور ميزوثيرابي لي فونتوز هذوما سو سون دي تكنيك اللي يخفوا، واللي ساعات انتم تعملوا اسوسياسيون، معناها ساعات تعمل دو تخوا تكنيك مع بعضهم باش تفرهد على مريضك. تقريبا في قداش ينجم يتحسن، يبدا يحس روحه خفت عليه وجعته؟ شوف هو جينيرالمون احنا شنو معناها كي تعمل لا بروميير سيونس نحكي ميزوثيرابي مثلا ولا فونتوز يتحسن، راهو المريض مش ما يتحسنش، اما يتحسن مده معينه نهارين 3 ايام وبعد بشوي تبدا ترجع الوجع، وقت اللي تبدا ترجع انت باش تعمل ديجا لا سيونس الثانيه. هذاك علاش احنا نعرفوا اللي 3 سيونس راهم لازمين، خاطر كل ما نعمل انا سيونس يتحسن وبعد تعاود ترجع شويه نعمل انا لا دوزيام سيونس كيف نعمل دوزيام وبودو لا تروازيام سيونس يولي اون اسباس، خاطر ما عادش يستحق برشا. واضح. باهي واضح. اخرى مهمه برشا. باهي مع هذوما الكل لي سيونس دو كيني. باهي معناها الريدوكاسيون ساعات راهو تعاوننا برشا مش ساعات ديما تعاوننا برشا خاطر ما عندهاش دي زيفي كيف دان بون كيني. اي بيان سور خاطر ما عندهاش مضار، مش باش تضرك الكيني، مش دواء باش تشرب وتنجم تضر لك معدتك وكبدك. دونك تعاوننا برشا مع لي تكنيك هذوما الكل اللي حكيناهم. لي سيونس دو ريدوكاسيون يعاونونا بالكدا. دكتورة أسماء سويح، مختصة في أمراض المفاصل والعظام والعمود الفقري والأوجاع، شكرا لك اللي كنت بحثنا اليوم. داخلين بتتخ على امراض اخرين، احنا الكوفيد ما خلتنا نحكيو في حتى شيء نجيو باش نعملوا موضوع نلقاو روحنا عاودنا موجه نتاع كوفيد، نوليو نعاودوا نرجعوا نحكيو على شنو كيفاش نحمي روحي من الكوفيد وكيفاش نتعامل مع الكوفيد، وهكاك قعدنا ماشيين هكاك. اما انا نستنى باش انه لو بلوتو بوسيبل نعملوا حصه ان شاء الله على لاختروز، خاطر وقتها على الاخر، وعلى الروماتيزم اللي تويكا متحير على الاخر. شكرا لك مره اخرى دكتوره اسماء سويح. تلقاو الفيديو على الباج نتاعنا الاذاعه الوطنيه التونسيه، تحبوا ترجعوا تاخذوا لي ديتاي هذوما الكل تنجموا تاخذوهم من الفيديو نتاعنا اللي موجود على الباج نتاعنا الاذاعه الوطنيه التونسيه راديو ناسيونال تونيزيان. بعد شويه اسوس ريجيم، شويه كوتشينغ، برشا موزيكا وهكا باش